بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. اليوم إن شاء الله بتبدأ محاضراتنا في لغة الجافا باستخدام المشاريع. اليوم إن شاء الله هحاول أعمل إنسيرت للبيانات دي. فأول تعديل عندي مثلا أول 3 حقول اللي هو رقم الحساب والMICR والBIN. أعمل إيش؟ editable. لا أعملها unselect. عمل ايش؟ انسلكت. ليه شنو يا شباب؟ لانه انا هخلي الجافا اللي هي حتولد لي الارقام عشوائيه، هتولد لي ايش؟ ارقام عشوائيه. لما اليوزر يجي يعني ينشي حساب الجي في ام حتنشيله رقم الحساب والMICR والBIN. كلام جميل. هنا هعمل شنو؟ هعمل ميثود public void مثلا random ACC رقم الحساب. تمام. من هنا random كلاس جافا يوتيل باكج RA equal new random جاي من جافا يوتيل باكج. بعدها اجي اقول ايش يا شباب؟ هنا المتغير اسمه شنو يا شباب؟ change variable name اللي هو getExit fail 1. getExit fail 1. اعمل ايش؟ getExit fail 1 getExit fail 1. اعمل ايش؟ set text قال لي string افاصل string افاصل string بلس المفروض اباسي الراندوم RA دوت next int اللي هو عملت بارس بقيمة انتجر داخل string. بعدها أباسي ألف اللي هي ألف بلس 1. دي أول مسود عندي يا شباب، أول مسود عندي. ثاني مسود بنفس الفهم أعمل لها كوبي من هنا يا شباب random MICR كويس. بنفس الفهم MICR دي التكست فيلد 2. إذا من هنا التكست 2 أعمل كوبي بنفس الفهم. هنا المسود random BIN random اللي هتكون رقم 3. تمام. دي ثلاثة بيانات. لا يمكن أجي أعدل في تعديل جزئية بسيطة جدا. أضيف بوتون جروب يا شباب، بوتون جروب. تمام. ضفت بوتون جروب. وأغير سؤال أمام ده يمكن أغيره
كامبو بوكس. أيوة، أمسح من هنا، أعمل ديليت، أخليها إيش؟ أخليها كامبو بوكس. سؤال أمان، أخليها كامبو بوكس. تمام. أعلم على هنا، أعلم من هنا، البوتون جروب من هنا، بوتون جروب أخليها يا شباب، أخليها بوتون جروب 1. تتذكر من هنا برضو نفس الفهم، دي هخليها يا شباب بوتون جروب 1. تمام. كده أنا أكاد انتهيت من التعديل. بعدها يا شباب أعمل شنو؟ المفروض أعمل انسيرت للبالانس، أعمل انسيرت للتيبل اللي اسمه بالانسز. تمام. انسيرت للبالانسز من هنا يا شباب.